السلام عليكم، اهلا بكم في فيديو جديد. احنا النهارده هنتكلم عن موضوع السلالم. السلالم فيها ملاحظات كتير وبعض الحاجات المهمه اللي لازم نهتم بيها. احنا لما بنرسم السلالم في الريفت على المعماري غالبا بيبقى ممكن يتنفذ على طول في الموقع قابل للتنفيذ، لكن المشكله في الانشائي لما باخده من المعماري بيكون في بعض الملاحظات وبعض التريكس لازم تاخد بالك منها عشان تنفذ السلم ده صح. اذا خدته من المعماري دايركت ولغيت الرايزر والتريدز او القايمه والنايمه، السلم هيطلع معاك فيه مشكله وهتعمل مشكله كبيره في الموقع. في الفيديو ده هنتكلم عن ازاي نطلع سلم ناخده من المعماري ونحطه في الانشائي ويطلع مظبوط زي كاننا يعني زي ما احنا عايزين بالظبط، ونقدر نطلع دايمنشن نديها للراجل اللي بينفذ ينفذها على طول بدون اي خوف ويطلع معاك السلم مظبوط. تعال نتابع ونشوف ايه الملاحظات وازاي نحلها وازاي نطلع بسلم مظبوط. فخلينا نبدأ بالسكشن المعماري ونشوف يعني ايه اهم المشاكل ممكن تقابلنا وناخد بالنا منها واحنا بننفذ. خلينا نبدأ من تحت لفوق، فهنشوف موضوع بادي الدرج. لو لاحظت هنا ان معماريا هتلاقي هنا التشطيب للتشطيب، لو قسنا المقاس ده هتلاقيه 18 سم. المفروض طبعا يكون اقل من كده لان السلم ده كده غير مريح، لكن مش موضوع. لكن بالنسبة للخرسانة واحنا بننفذ ما بيكونش لسه فيه رخام، بيكون لسه خرسانة. فلو لاحظت ان بادي الدرج لو ديت الأرضية هنقيس منها لغاية الخرسانة هتلاقيها 23 سم، فمفروض اما تيجي تنفذها تكون 23 سم. تمام. طيب النقطة التانية المهمة واللي لازم ناخد بالنا منها وركز معايا فيها هي البداية. هنا بداية الايه؟ القايم. المفروض عادة بناخد القايم نقيسه من الأكس، أو إذا كانش الأكس موجود وأنت معتمد على الحيطان فبتروح تاخده من حيطة. هنا المشكلة بتكون فين بقى؟ لو أنت عندك الحيطة، المعماري دايما هو شغال في الشوب دروينج أو عامل المعماري عموما بيكون حاطط الياسة أو المحارة مع الحيطة أو الجدار، فبالتالي سمك الياسة أو المحارة بيكون باين معاك إن هو من ضمن سمك الحيطة أو من ضمن التخانة. الحيطة مثلا هي 20 سنتي وعندك هنا الايه السماك، فأنت لما بتقيس من الحيطة أنت بتقيس من الياسة اللي هي ما بتكونش لسه موجودة وأنت بتنفذ، فالمقاس دايما بيطلع معاك في مشكلة. يعني هو طلع معاك 73، هو المفروض يكون 73 بلس 2.5 سنتي. كمان اللي بيعمل معماري شوب دروينج كتير جدا بشوف المشكلة دي، إن يكون واخد المقاسات الداخلية من المحارة أو الياس، فبالتالي المقاس بيكون غلط. ان اللي بينفذ لو اعتمد على المقاسات اللي حاططها المعماري في الشوب دروينج واللي هو واخد في اعتباره المحاره بتكون غلط. هتلاقي دايما الحيطه او الغرفه او الصاله او وات ايفر بتكون مقاساتها اقل. لو انت جمعت المقاسات هتلاقي في الاخر عندك مشكله كبيره في الايه التنفيذ، فخلي بالك من النقطه دي عشان في منتهى الاهميه. تمام. فبالتالي لو انت خدت من الاكس تمام مفيش مشكله، لو خدت من الحيطه خلي بالك ان لو الياسه متقادها او المحاره معموله في الريفت فخد المقاس دايما من وش المباني عشان انت متكونش لسه محرت، فتاخد من وش المباني كده. طبعا بتك على تاب عشان اوصل للنقطه، فتلاقيها 3 متر 73 او 72. تمام. فخلي بالك من النقطه دي. النقطه اللي بعد كده وهو موضوع الصدفه. الصدفه ديت احنا بيهمنا ارتفاعها، يكون الارتفاع ده مظبوط طبعا من الارضيه عشان ما يكونش لسه فيه تشطيب. تمام. هنشوف الكلام ده طبعا في الانشاء لما نيجي نعمله او الاستراكشر عشان ناخد بالنا. النقطه اللي تهمنا هنا موضوع الايه؟ لو فتحنا البلان المعماري هتبص هنا هتلاقي خط واحد. تمام زي الفل مفيش مشكله بالنسبه للمعماري لان هو حاطط لك انف الدرج اللي هو بيكون حوالي 5 سم او وات ايفر، يعني الموضوع 5 سم، فهو بيكون معاك الايه؟ حاطط لك الانف، فبالتالي هو هنا اموره تمام كمعماري، لكن كانشائي هيكون عندنا مشكله. خلينا نفهمها ازاي. لو فتحنا ال 3 دي فهنعمل هنا دبل كليك فيو دبليكيت، اعمله رينيم خليه مثلا 3 دي ستير او وات ايفر، لو انت عندك مسمى معين ماشي عليه ستاندرد يعني في التسميه، فافتحه واعمل كليك يمين هتروح هنا كليك يمين اورينت تو فيو سيكشن 1 او اتاكد طبعا هو بالنسبه لي هنا سيكشن 1، لو انت مسميه شيء تاني ده موضوع تاني. فانا هنا سيكشن 1 روح له بيحوله للسلم. اعمل 3 دي بان معانا السلم 3 دي. هنا يهمنا الايه؟ الكونكشن بين الدرجتين، او خلينا نلفها كده. هنا لو لاحظت الانف معانا اهي انف الدرج وانف الدرج،
لاحظت الاثنين هم فعلا على استقامه واحده. لكن لو شفت الخرسانه هتلاقي ديت راجعه لورا ودي راجعه لورا، اللي احنا بنسميه الشحط، هنشوفه بعدين. لكن تيك كير في الانشائي لازم النقطه دي تبان، لو ما بانش بيكون عندنا مشكله، اللي هو الفرق بين الخرسانتين ما ينفعش تخليهم على استقامه واحده. هنشوف في الانشائي. تمام، نرجع تاني للسكشن او السكشن المعماري. اخر نقطه عندنا هنا موضوع الايه، النقطه الاخيره اللي هي التقاء الدرج مع البلاطه اللي فوق. طيب احنا كده شفنا المعماري، خلينا نشوف بقى الكلام ده ونروح للإنشائي، نشوف ازاي نطلع بحاجة قابلة للتنفيذ ونحل الملاحظات، وفعلا يبقى عندي ثقة ان الراجل هينفذ مش هيبقى عنده ملاحظات، او اللي هينفذ هيبقى يعني يقدر يطلع سلم من الريفت بسهولة، يقدر ينفذه ويديره للحداد او النجار يشتغل عليه على طول. بس خلينا قبل ما نفتح الإنشائي نشوف احنا عايزين نوصل لايه. هنا عندنا ده بلان موجود معانا، هنا ده الكونكريت دايمنشن الخاصة بالصدفة مثلا. لو لاحظت معانا هنا ان الناحيه منهم ازيد من ناحيه، الفرق بينهم حوالي 20 سم او 30 حسب السلم. هتلاقي هنا مثلا 90 سم او 95 سم، والناحيه الثانيه متر 22. ده لازم عشان السلم يجي معانا. فاحنا عايزين الريفت يوصل معانا ليه زي الصوره دي بالظبط. لو احنا فتحنا القطاع هنلاقي برضو نفس الكلام، البادي معانا 23 سم، وهنا هتلاقي المقاس اللي هو 95. والمقاس ده على فكره مقاس مهم جدا لو انت يعني عطيته للراجل في الموقع اللي بينفذ او النجار او غيره، هو ده اللي عايز يوصل له. لو اديته المقاس ده وقت هو خلاص بيحط التطبيق بتاعه، بيحط العرق والحمال، خلاص خلص شغله. هو كده انت عطيته المقاس ده والارتفاع ده، خلاص هو بيحط التطبيق ويبتدي يحسب باقي الايه، يكمل الشده بتاعته وهكذا. لكن طبعا نادرا لما احد بيحط المقاس ده صح. وفي ناس تانية بتحس يعني تفتكر ان ممكن هو يعتمد على الريفت مباشره ان هو يطلع بشيء زي ده. لا، احنا مش هنعرف نوصل للكلام ده الا بعد ما نعمل شويه حاجات كده بعدين. طيب المشكله تحصل فين؟ احنا اذا ما عملناش الكلام ده، والغالبيه العظمى ما بتعملش الكلام ده، سواء المهندس العامل الانشائي او اللي هو عامل الشوب دروبنج او مهندس الموقع، كله يعني تبقى في مشاكل احنا عايزين نتجنبها في الملف. طيب هنشوف بعض المشاكل اذا ما التزمناش بالكلام ده ايه اللي ممكن يحصل. زي ما انت شايف في الصوره دي، هنا الكونكريت دايمنشن هو طبعا ما يعني خلى كل الموضوع على استقامه واحده، فبالتالي الراجل لما جه يعمل الدرج اضطر يحط اول درجه جوه الصدفه، فكل من مساحه الصدفه زي ما انت شايف كده، فاصبح الشكل سيء جدا. اديك شايف، شوف الصدفه بعد المدخل عامل ازاي. كل ده عشان الكونكريت دايمنشن ما اتعملش صح من الاول. هو اضطر الراجل بيعمل رخام عشان يظبط السلم، اضطر يدخل على ياكل من الصدفه، فاصبح الصدفه ده عرضها ما شاء الله كان المفروض يكون متر ونص ولا متر 20، اصبح في الاخر 90 سم يا دوبك قد الباب، بالعافيه الناس تدخل تتكعبل. مش دي المشكله الوحيده، المشكله الصوره الجايه، شوف السلم اصبح عامل ازاي، سمكه السلم، لان هو السلم الخرسانه هنا، انت لو تخيلت معايا السلم موجود هنا، وكمان حط فوق سلم تاني عشان يحط عليه الدرج بسبب الايه، الاخطاء. فبالتالي اصبح موضوع يعني معقد، فلازم ناخد بالنا من الحكايه دي. شوف بقى، تخيل انت الاحمال هل هي معمول حسابها اصلا؟ يعني انت السلم ده تخيل ان اصبح عليه، هو اوريدي احمال فيه زادت، تخيل ان في ناس كتير طلعت عليه، لا قدر الله هتحصل مشكله. فاحنا عايزين نتجنب الكلام ده ونبقى ناس يعني بروفيشنال من الاول. خلينا نشوف الريفت ونشوف ممكن نقدر نعمل ايه بحيث يعني نطلع باحسن نتيجه ممكن. طيب ده عندنا الانشائي حاليا. انا عامل لينك مع المعماري، طبعا المفروض تكون عارف تعمل لينك ازاي، ممكن نبقى نتكلم عنها بعدين، لكن عشان بس نركز على موضوعنا، فاحنا معانا الانشائي وعملنا لينك مع المعماري. هنا مكان السلم، خلينا نفتح السكشن ونشوف ده الايه، السلم المعماري. اول حاجه المفروض نكون عاملينها ان نكون الخواص من المعماري، اكون انا فتحت المعماري قبل كده وخدت نفس الخواص بتاعت السلم وعملت واحد زيه في الانشاء، بحيث لما اخد السلم كوبي وبيست يبقى الكلام يطلع مظبوط. بعمل ايه؟ باخد السلم هنا، تك على تاب، اعلم عليه، تك على كوبي، اقول له بيست والاين تو سيم بليس. تمام؟ اقول له اوكي كده تمام، السلم تمام جه عندنا، ولكنه جه كمعماري. طيب احنا طبعا عارفين ان احنا كانشائي ما بنحطش الايه، الدرج معانا او الرخام او التشطيب في الانشائي، فبالتالي عايزين نشيله. طيب في خطأ هنا
ممكن نقع فيه، وان هو بعض مننا ممكن يروح معلم على السلم، يعلم على الدرجه ويقول له edit type ويلغي موضوع التريد والرايزر. قبل ما نلغيها خلينا نشوف المقاسات عامله ازاي. هنا احنا اتفقنا ان هنا الخرسانه، فاقول له الدايمنشن من الخرسانه مثلا للكاميرا دي كام؟ متر و15. تمام. وهنا المقاس او الدايمنشن من الكاميرا، وش الكاميرا لغايه بدايه او نهايه التطبيق بتاع المايل، تطبيق المايل كام؟ حوالي 62 سم. تمام. طيب خلينا نجرب ان احنا نعلم على السلم ونقول له edit type ونلغي موضوع الايه؟ التريد والرايزر، التريد دايمنشن. لاحظ ان ال 62 بقت كام؟ بقت معاك حوالي 67. طب المقاس اللي فوق اللي كان متر و15 بقى كام؟ قل، بقى متر و10. ليه؟ لان هنا الخرسانه لو انت لاحظت السلم المعماري ورا، الخرسانه جت فوق التشطيب، بقت هي مكان التشطيب. فانت لو نفذت السلم كده هتحط التشطيب فوق الخرسانه. تخيل انت هنا بقى مثلا السلم هيبقى عامل ازاي وعلاقته بالتشطيب، الناس يعني هتتكعبل. ولو رحنا على البادي هتلاقي ارتفاعه دلوقتي حوالي 28 سم. تمام. فاصبح عالي. فاحنا هنا المفروض عرفنا ان البادي المفروض يكون 20 سم او 23 سم حسب ارتفاع الدرج. بالمناسبه ليه البادي المفروض ما يقلش عن 20 سم؟ لان انت عندك هنا احنا عارفين ان التشطيب البلاطه او البلاطه الخرسانه بتكون اقل من التشطيب ب 10 سم. فانت عندك هنا السلم المفروض ياخد خرسانه 10 سم عشان يوصل لنفس منسوب التشطيب. وعندك هنا السلم نفسه بيكون ارتفاعه حوالي 15 سم ارتفاع درجه يعني، او 16 او 17. طيب فانت عندك الخرسانه بتكون حوالي كمان 5 سم. فانت عندك 5 عشان توصل لليفل التشطيب اللي هو الارضيه، و5 كمان عشان اوصل لمنسوب السلم. طبعا بتفرق يعني 19 18 20 كده، بس يعني في حدود الرينج بيكون 20 سم. تمام. تكون محسوبه وهنعرف ازاي نشوفها دلوقتي. تمام. اوكي. يبقى احنا كده عرفنا الافضل نسيب الرايزر والتريد كما هما. في ناس ممكن تعملها بقى خرسانه وتقعد تظبط وادجست، ممكن، بس هتاخد منك وقت طويل. بس احنا هنا انا هقول لك طريقه سريعه عشان نطلع بسرعه باحسن نتيجه، والوقت يكون ما ياخدش معانا وقت طويل. تمام. فعلم عليه تاني ويسيب موضوع الايه؟ تريد والرايز. طيب النقطه الثانيه هنا، احنا ليه عاملين تريد هنا 50 او 5 سم وهنا 5 سم؟ هنا ليه 5 سم التريد؟ هنا قول له اوكي. احنا عندنا هنا دايما الدرج او الرخام اللي بتاع او النايمه بيكون حوالي 3 سم، 2 او 3 سم حسب نوع الايه؟ الرخام. وعندك 2 سم رمله واسمنت او كده، فبالتالي بتكون بنعتبر الموضوع ده بنحجز احنا هنا ايه؟ 5 سم. تمام. طب بالنسبه للقايم، عاده القايم الرخام بيكون 2 سم، وعندك هنا الخلطه بتكون 2 سم، فالمفروض نعمل له 4 سم بدل 5. فانت ممكن تنسق مع المعماري او خليها 5 سم فوق تحت، وحدها مش هتفرق. المهم في الاخر عايزين نطلع بالايه؟ بالخرسانه. والافضل طبعا انك انت تخليها مع المعماري تنسقه ان هو يديها لك جاهزه 40 بدل 50. هنا عرفنا السبب ان احنا الافضل نسيب التريد والرايزر او القايمه والنايمه. تمام. نيجي على المشكله اللي تحت. احنا عايزين السلم يلمس الخرسانه او يكون مرتبط بيها يعني. فاحنا نعلم على السلم، تقول له هنا على الكونستراكشن قول له -100. كده حلينا اول مشكله معانا، وهي ان السلم اصبح الخرسانه السلم لطه الخرسانه بتاعت الايه؟ الفلور او الدور. احنا ستيل عندنا هنا السلم معماري، انا عايز اخليه انشائي. احنا هنا عايزين الريفت يلغي الرخام ويسيب السلم كما هو. فاحنا هنعمل ايه؟ هنقول له في وندخل على فيزابيليتي جرافيك وندخل على الستير. علم على الستير واقول له انا تشيك تريد تو رايز، قول له اوكي. هنا لاحظ معايا ان هو ايه؟ ساب السلم كما هو، بس هو هنا فقط لغى لك الايه؟ الرخام من الفيو. والسلم لو دخلت على الدايمنشن هتلاقي الخرسانه هنا من الوش كام؟ متر و15، وهنا الجزء اللي تحت كما هو 62، والجزء ده كام؟ 95. تمام. كده احنا حافظنا على السلم بحيث يطلع مظبوط. لو بصيت على البادي هنا هتلاقي ارتفاعه كام؟ 23 سم. تمام. تقدر ساعتها تاخد دايمنشن من البادي للاكس مثلا وتشوف، بحيث ان هو يقدر يبدا الايه؟ يعرف مكان البادي بالظبط بادئ منين. تمام. طيب لو رحنا على البلان هنلاقي المشكله موجوده. حتى لو عملنا في ورحنا على ستير، لان كل طبعا فيو خاص بالايه؟ الفيزابيلتي جرافيك بتاعته خاصه بيه. لو لغيت التريد ورايزر
هتلاقي ان المشكله هنا ما اتحلتش. المشكله دي سببها ان اوتوديسك عامله البلان بتاع الريفت هايبريد يعني ايه؟ لا هو 3 دي ولا هو 2 دي. البلان هنا مش واخد من ال 3 دي حوله 2 دي، لا هو حاجه هايبريد، يعني تقدر تقول 2.5 دي. ما فيش يعني حاجه مش مفهومه، وفعلا يعني كويستشن مارك كبيره عند اوتوديسك. لكن ما بلادي حيله، احنا عايزين نطلع السلم بتاعنا صح، فخلينا نعمل يعني ورك اراوند او حل بسيط نحل بيه المشكله دي، ونقدر نطلع فيو يحل مشكله الايه البلان اللي عاملين مشكله ال 2.5. طيب عشان نحل المشكله دي احنا عايزين فيو يكون ببساطه يحول ال 3 دي الى 2 دي بدون اي اختراع، ما يعملش اي هايبريد اي شيء. اللي بيعمل الحركه دي اللي هو الكول اوت. فهنعمل هنا كول اوت، ده طبعا ورك اراوند ان احنا بحيث نقنع الريفت او نعمل فيو مناسب لينا، لان لغايه ما بتوع الريفت يشوفوا لنا حل في المشكله دي. فهتروح على كول اوت ريكتانجولار، قبل ما تتك عليها اتاكد ان هي ديتيل فيو ما تكونش ستراكشر بلان، اتاكد ان هي ديتيل، فعلم عليها وقول له اوكي وافتحها. ممكن تغير السكيل تخليه 1 ل 50. لاحظ هنا ايه ان هو اوتوماتيك حولها الى الكونكريت دايمنشن اللي انا عايزه. ليه؟ لان هو الفيو ده بيعتمد على الفيو الرئيسي اللي هو اتاخد منه. فاحنا لو تكينا في تريد رايزر لو علمت عليها هيقلب لك الكلام معماري او كله خط واحد والكلام اللي احنا مش عايزينه، فاحنا هنقول له كنترول زي لان احنا مش عايزين تريد رايزر. فهنا هو اداك في البلان الكونكريت دايمنشن، ممكن ترمي هاند ريل ملوش لازمه، وهنا ممكن تدي الايه، هنا تيجي خرسانه بيور، تدي الراجل خرسانه بالشاحط الموجود بحيث يقدر ينفذها صح ويكون السلم يطلع معاك مظبوط. احنا لو فتحنا الصوره دي في التنفيذ مثلا هتلاقي ده الشاحط اللي موجود معانا، يكون فيه حوالي 20 سم اللي هو زي ما احنا شفنا الفيو ده، عشان يطلع لك زي السكشن ده وتكون الخرسانه اللي طالعه معاك مظبوط، وانت بتنفذ هيكون الايه بالشكل ده. تمام. والشيء بالشيء يذكر لما تيجي تنفذ يعني اتاكد ان التطبيق اللي هو العدل اللي بتاع الصدفه والتطبيق المايل مفيش بينهم جوينت، يعني الدنيا مظبوطه كده مفيش بينهم اي مطب زي الصوره دي. لاحظ هنا ان التطبيق المايل طالع شويه، فانت لما تيجي تحط الحديد هيطعن في الايه في التطبيق، فيبقى عندك هنا مشكله ويبقى عالي وشويه لخبطه كده. فبالاول لازم يكون الكلام ده مظبوط، لو انت استشاري ارفض الكلام ده فورا وخليه يعدل الايه النجاره ده باي ذا واي. وبكده احنا اقنعنا الريفيت ان هو يديك كونكريت دايمنشن مظبوطه بحيث ان انت تنفذ السلم صح ويطلع معاك مظبوط بدون مشاكل. طبعا انت في الموقع بتحتاج المقاس ده، لو اديته للراجل النجار خلاص تمام هو يطلع معاك مظبوط، يحط التطبيق بتاعه واديته الارتفاع ده من الخرسانه، هو بالتالي يحط التطبيق ويكمل بقى الايه العرق والحمال ويحط الشغل بتاعه. فانت كده اديته مقاسات مظبوطه، هو مش هيبقى عنده فرصه ان هو يتلخبط او السلم يطلع في مشاكل، واديته البدايه فاصبح السلم ان شاء الله بنسبه كبيره يطلع مظبوط والدنيا تطلع معاك مرتاح. في بس بعض الليميتيشن في موضوع البلان اللي احنا اخترناه ده او الديتيل ده، ان هو بيعتمد على البلان الرئيسي بطريقه كبيره. يعني مش هتلاقي هنا السهم بتاع اتجاه السلم، ومش هتلاقي خط القطع بتاع الايه اللي بيطلع في السلم. كمان الفيو رينج هنا مش موجود، بيعتمد على السلم الرئيسي. فتخيل مثلا لو احنا فتحنا البيزمنت مثلا وحبينا نعمل كول اوت ريكتانجلر ديتيل، فتحناها هنا لان السلم بتاعنا واخد من البيزمنت رايح للجراوند، فاحنا واخدينها في الجراوند وهو شايف كل اللي تحت فمفيش عندنا مشكله. لكن هنا في البيزمنت احنا هنا الفيو رينج مختلف، فلو فتحت الديتيل او الكول اوت هيطلع لك الشكل العجيب ده. فازاي نصلح الشكل ده؟ للاسف لازم نعتمد على الفيو رينج بتاع الايه البلان الرئيسي. فلو رحنا على البيزمنت وعدلنا الفيو رينج، شوف انت يناسبك يعني هتلاقي مثلا ديت طبعا 30 و60 ده بسيطه قوي، فخليها مثلا متر و20 مثلا، وهنا متر ونص بحيث يبقى لغايه ارتفاع نص الدور مثلا. لاحظ ارتفاع الايه اتغير، خط القطع هنا واتغير. لو رحنا على الكول اوت اصبح اداك رينج اكبر. هو طبعا مديك هنا خرسانه لان هو قاطع عند ارتفاع الفيو رينج اللي انت اديته له، فهو للاسف اداك دي. فاحنا هنا عايزين الكونكريت دايمنشن اللي هي بتاعت الصدفه بالذات، فيا اما تجيبها من الدور اللي فوق او انك انت طبعا تعلي الفيو رينج للايه للقطاع الرئيسي. والافضل طبعا تخليها لو انت عايز السلم هات الجراوند يعطيك الجراوند للبيزمنت، فبالتالي انت شايف السلم كله، ودي الطريقه الافضل. تمام. احنا كده وصلنا للنهايه،
حابب اقول ان احنا قلنا النهارده على نوع السلم ده، في كل سلم وليه الكيس بتاعته، لكن هي الفكره واحده. يعني مش كل سلم لازم يطلع فيه الشاحط بالشكل ده حسب الشكل المعماري. فخلي بالك ان كل سلم انت لو خدت الخطوات دي نفذتها، كل سلم هيطلع الحاله بتاعته، خد الدايمنشن ونفذها بيكون بدون ما يكون عندك مشكله. اتمنى تكون استفدت من الفيديو ده، ولو انت استفدت منه يا ريت تدعمنا بلايك وسبسكرايب في القناه لو حابب تشوف فيديوهات تانية. شكرا.